صباح الخير شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ طبعا ليش قلت لكم صباح الخير؟ لان هاي موجودة فيروزه، يعني اذا فيروز موجودة اكيد فصبح. فصباح الخير، شلونكم؟ نبدي ب vlog جديد اليوم وبيوم جديد ايجابي. زين انت سويتي شنو؟ هاي مو ايجابي، هاي عصبيه. يلا شباب، نكمل فيروز ونكمل الكابتشينو ونكمل هذا الصباح الحلو ونطلع برا. هذني بعدين. جاينا post. طبعا من يجيني post هذا يوم عيد يعني. شوف شو جانا، بس في المناظر صرت استاذ ويقول لك انه انا اعرف اقرا، والله ماني ما اعرف اقرا انا. ها عرفت من جاني، من البنك. الكل مشكلة حل، لان المشكلة اذا ما شفت لها حل راح تصير معضلة، والمعضلة يعني شيء مستحيل، واحنا ما عندنا شيء مستحيل. فاكو سوق هنا اسمه Flohmarkt، هذا يفتح يوم السبت ويوم الاحد. هذا سوق حلو وبيه غراض الواحد يستفاد منها بسعر مناسب. فاني دائما اروح السبت وانسى اروح الاحد، لان متعود اروح السبت والاحد. بعدين عرفت انه سوق الاحد هو احلى من سوق السبت. عفوا، سوق السبت، سوق الاربعاء اللي هو، نعيد من البداية لان انا قلت غلطت بالايام. اكو سوق هنا اسمه Flohmarkt، هذا في السوق يفتح يوم الاربعاء ويوم السبت بس، اللي ما يعرف شنو بس يعني فقط. ف أنا متعود دائما اروح للسوق يوم السبت، بعدين اكتشفت انه الاربعاء هو احسن من السبت، ويجون بيه المان فيجيبون شغلات نادرة وحلوة. هو ستش لكم بهالسالفة. المهم انه اني انسى دائما الاربعاء انه هو سوق موجود، فاني من انسى انه الاربعاء هو سوق موجود زين، فانسى انه الاربعاء سوق موجود. فشنو الحل؟ الحل شوفه فوق، دا اخذكم هواي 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 دا اخذكم، بس المشكلة حاب شوية اشاقه وياكم. شوف الفيديو وشوف فيديو الحل. اعرف خطي مو حلو، اعرف بالانجليزي خطي حلو. اكو ناس شافتني شلت البطالة، واكو ناس اكثر ما تعرف ليش شلت هاي البطالة وين موديها، بس اكو ناس تعرف اني ليش شلت البطالة. فتريدون تعرفون اني وين حوديت البطالة؟ باوع وين حوديها. جبت البطالة هنا. أو ليش لا، لازم من جوا. هاي الماكينة مال الترجيع الطالع. شوف، جيب البطل اللي بيه إشارة هاي إنه هو يرجع، تاخذ البطل تخلصه، تاخذ البطل ترجعه هنا بهاي الماكينة اللي هي هنا، بعدين تطلع لك ورقة منها، تاخذ الورقة تروح تصرفها، تاخذ فلوس أو تشتري بيها. عصير COP 25 راح تجيني بيها 3 ارطال عصير. حروح ارجعها 3 يورو و75، اروح ارجعها قبل ما اتورط، لان هذيك المرة تورطت وهسه اسولف لكم شلون تورطت. حلو، مسوي عليه Angebot. ناخذ لنا ثلاثة. جيد. بالبطالة اشتريت خسول ورجع لي يورو 75 ونص الارض، 75 سنت. شلون حلو، ابطالة مقابل فلوس. خليني اسولف لكم ذيك المرة شلون تورطت. ذيك المرة رجعت البطالة، زين، بس ما رجعت يعني ما رجعت واخذت الفلوس بنفس الوقت، او ما اشتريت شيء بالورقة، فحطيتها بالمحفظة. ورا يومين اجي عليها القى الكود مالتها ممسوح وراحت علي. وقتها ما ادري ايش قد كان، 5 يورو يمكن هيك. فمن ترجع بطالة دائما اخذ وياك، دائما رجع الورقة. شنو المشكلة بألمانيا باللغة اللي هي موت أغلبية العالم هنا؟ الألمان ما يقدرون أنت ضعيف باللغة، يحكي لك خمس كلمات خلال ثانيتين. زين، انت خمس كلمات خلال ثانيتين شنو يعني؟ اقول لكم شباب، اقلبوا راسكم، ما يخالف. اللي يشوف معصارة مالتهم خلي يقول لي. يا ناس، اريد معصارة مال ثوم، معصارة مال ثوم. هذا الماركت قفص عليه، لا حد يروح له. على هالجو الحلو إرادة جيد. لا، صباح الخير، صباح الخير. شنو؟ اي صباح الخير. يعني انا البارحة ما انهيت الفيديو، واليوم صبح، واليوم لازم انهي، ومن انهي اليوم لازم ارضب امنتجه، ومن امنتجه ابدي ب vlog جديد. فما اعرف اقول لكم اشوفكم باكر، اشوفكم اليوم، المهم اشوفكم الفيديو الجاي.